كي نقولوا une bonne douche نقولوا un bon gommage. عبالكم اذا تلاقيتو به هدايا le gommage تاع جيني فلاور غير شريوه، ما تسقسونيش عليه. شوفوا، يقومي très très bien، يرجع لكم la peau très douce، lisse، تزلق تزلق تزلق. عبالكم tellement كي تكونوا تشلو تقولوا واقيلا مازال كاين ال produit، tellement la peau تاعكم تقعد هكاك تزلق. نتوما تشلو هو شغل كان راح le produit، بصح تقعد تزلق، incroyable mais vrai. شوفوا لي la texture ديالو، شغل جاي chewing-gum، نتوما تجبدوه هو يجبد ويقومي très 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 bien. والريحه ما نحكوش، ريحه la vanille. D'ailleurs le parfum vanilla يريح كيما هو، la même senteur. هما عندهم plusieurs senteurs، واحد ال neuf ولا انا عندي كامله، chaque fois نوري لكم واحد، mais انا mon coup de cœur هدايا فانيلا، يريح بريحه la vanille هذيك الشابه. على بالكم ال salle de bain تاعكم تولي تعبق، و les grains ديالو شغل ماشي خشن بزاف اللي يتجرحوا اللي عندهم la peau sensible، وماشي ما يديروا والو، شغل يقوميو très très bien وجاي moussant. Donc كي تكونوا تحكوا يموسي en même temps راكم تقومي وراكم تغسلوا، واش نحكي لكم، deux en un. ويمد لكم، قلت لكم، واحد l'hydratation، واحد la peau، ما نحكي لكمش. Vraiment اذا تلاقيتو به قلت لكم غير شريوه، normalement راهو partout parce que c'est une nouveauté هدايا le gommage. كيما قلت لكم لازم تسيوه parce que l'efficacité تاعو والريحه و l'hydratation و la douceur اللي مدها ماشي normal. Jamais شفت gommage كيما هو، والله غير ماني نزيد عليها، mais شغل لازم تسيوه. ما قدرتش كيفاش نزيد نعبر لكم plus que ça. وال packaging ما نهضروش عليه، il est unique، بزاف شباب، très joli. شكون ما تعرفش ال centre commercial تاع طيبة بجراح؟ قبل ما نهضر لكم على n'importe quelle حاجه، هذا وين كملت la douche، قلت والله غير نهضر لكم لازم parce que عفسه intéressante. هاد le week-end كاين événement في بجراح، centre commercial طيبه. Normalement ما كاش ما تعرفوش، ملي كنا صغار وحنا نشرو عليهم et tout الحوايج، trousseau. D'ailleurs récemment كي كنت نجهز شريت من تماك les pyjamas تاع l'allaitement et tout. En tous les cas راهم دايرين événement street food كيما كانوا يديروا avant في سابلات et tout. هاد الخطرة راهم دايرينو في بجراح، centre commercial طيبه. راح يكون plein de surprises، accès gratuit، تقدروا تجيبوا ولادكم tout en famille، je veux dire et tout. غدوه وغير غدوه. D'ailleurs حنايا غدوه ان شاء الله رانا رايحين نكونوا تماك، اللي حابين يجوا يشوفونا ولا نكونوا تماك. وهو تاني مازال l'événement حتى نهار السبت يعني، mais حنا رانا رايحين غدوه. غدوه تعرفوا شكون كامل راح نتلاقى et tout، وراح يكون تماك هشام كوك، صالح الباتني، حتكون بزاف animations، ماكله gratuitement. Donc غير ارواحي ارواحوا، soyez nombreux. خممت فيكم parce que على بالي غدوه ال week-end ما بالكم شوين تروحوا et tout، تما عندكم le choix entre غدوه وغير غدوه. راح يكونوا قلت لكم des cadeaux، des surprises، كاين كيكا كلونات pour vos enfants يلعبوا، كاين ال clown، كاين قلت لكم animation ما تخلاش، les surprises. Soyez nombreuses، j'ai hâte. اذا حابين غدوه تجو نكون انا تماك مع d'autres influenceuses، حتكون سلمى، ملك الياسمين، سيرين دعاء، je sais pas تاني شكون راح يكونوا، même les chefs هذوك المعروفين، قلت لكم هشام كوك، صراحة الباسني، كاين واحد اخرين تاني نسيت اسمهم. راح يكونوا غدوه parce que هما حيديروا l'animation تاع الطياب et tout، donc راح تجوز très très bien. اذا ما صتوش وين تروحوا قلت لكم هاد ال week-end غدوه ولا غير غدوه، centre commercial طيبة à partir de 15 ولا 14 حتى العشية كامل راح يكون هاد l'animation وهاد l'événement لتماك. السلام عليكم، رانا في باجار. كيما شفتوا قبيلة كي وجدت البيجاما تاعي، وجدت les produits et tout، bien sûr مخماريه تاعي، pardon، دائما تكون حاضره تاع la marque بيو دريمي، هذه اللي مخدومة بحليب الماعز، اللي تبيض ترطب، وريحتها ما نحكيلكمش، ريحه النيفيا هذيك، ريحه les bébés، odeur poudrée، ريحتها magnifique. كانت خلاص لي déjà la première boîte، هذه c'est la deuxième. La texture ديالها كيفاش تقعد الريحة في le corps ماشي normal، ريحتها بزاف بزاف شابه و elle est économique. La boîte تاعها شغل vraiment تشد لكم، surtout اذا استعملتوها وحدكم، وماشي كامل غالية. La texture ديالها زبده، on dirait الزبده. انا شوفوا من الجوغ اللي ما نحملش بزاف les laits de corps ولا هاد المخماريات ولا، mais هذه la texture ديالها شو ما تفهموهاش اذا ثقيلة ولا خفيفه، tellement تمتم تابسوربيها la peau ديالكم. و en plus elle est 3 en 1، شغل ترطب تبيض وريحتها بزاف شابه، مخدومة ب la vitamine E. عباكم l'odeur تاعها تحبوا تاكلوها، tellement ريحتها قلت لكم ريحه تاع les bébés، بزاف بزاف شابه. قلت لكم مخدومة قلت لكم la vitamine E، elle est bio، وتعرفوا فوائد حليب الماعز بزاف بزاف ملاح la peau، mais surtout. العفسة essentielle, c'est que يبيض. Étape الاولى يبيض، واللي يحبوا يبيضوا les zones اللي عندهم sombres et tout، عليكم على هاد المخماريه، راكم ترطبوا وتبيضوا هذيك la zone وتريحوا bien. واش تزيدوا فوق هاد الشيء؟ راهي disponible partout، تلقاوها كتباع في une boîte، في la boîte ديالها. شفاو عليها، دائما راني نوريها لكم، ديروا capture. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When عايشالك أحلى سنين في العمر يا ضي العين، وبقلبي يا غالي حنين وغرام من أول يوم في هواك. دوكا هاد نديرو la skin care كيف كيف. Après ما جبت شعري، طميتو et tout، كنت bien sûr غسلت وجهي très très bien. هنايا جيت نابليكي معكم la vitamine C اللي ça fait très longtemps وانا نستعملها. Les produits تاع شالين عندهم 3 sérums à la vitamine C, à la niacinamide و l'acide hyaluronique. انا شوفوا، كل واحد و le rôle تاعو، كل واحد واش يدير، donc à chaque fois نهضر لكم على واحد. La vitamine C, le rôle تاعها كنتو تعرفوه، تقدروا تابليكيوها في الصباح ولا في الليل، برك كي ديروها في الصباح لازم l'écran total هكا باش تكونوا protégés، ما يكحلش وجهكم. Donc كي ديروا la vitamine C صباح، ابليكيوها sur une peau propre. Le sérum تاعو جاي ماشي مزيت، شغل جاي جيل رايح في المايح، donc il est très bien pour les peaux grasses ولا اللي يعانيو من الزيوت بزاف في وجههم، بزاف هايل. Même les peaux sèches تقدروا تستعملوه parce que جاي تاني عنده côté hydratant. La vitamine C قلت لكم le rôle تاعها راح تبيض لكم، bon ماشي تبيض، راح توحد لكم la peau ديالكم. À force مع المداومه راح تشوفوا les taches ديالكم ولا عندكم des cicatrices راح يتكلارساو avec le temps. تقدروا تستعملوها même في les cernes تانيت، راح تنحي لكم هذيك الكحوليه. Donc vraiment هدايا la vitamine C, elle est efficace بزاف، هايله. صافي انا واحد الشهر ولا اكثر وانا نستعمل في produits ديالهم، grave خرجوا على وجهي. La vitamine C، شوفوا باش تعرفوها بلي vraiment صح efficace، تحكموا كاس ما، ديروا الماء سعيدة ولا normal اللي جا، وتحكموا le sérum تاعكم اللي مخدوم ب la vitamine C، تحطوا quelques gouttes. كي تخلطوا le produit تشوفوا la bétadine هذيك راح disparaître، هذاك هو vitamine C تاع الصح. Donc اذا شفتوه ما راحش هذاك la couleur marron، عرفوا بلي خرطي. شوفوا، ça fait un bon moment وانا نستعمل هاد la nouveauté من عند la marque Zora Douce Nature. هدايا c'est un soin contour des yeux، عبالكم بزاف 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 هايل. Je m'attendais pas هاد la qualité. Non seulement مخدوم ب l'acide hyaluronique، راكو تعرفوا فوائد تاعها، الترطيب العالي اللي تمدو، وزيد فيه SPF 15، تسمى les cernes تاعكم راح يكونوا protégés. فيه واحد les produits vraiment de qualité, les composants اللي مخدوم به vraiment تاع l'importation. وشوفوا لي تاني même l'embout تاعو جاي en silicone، ديروا به هكا، شوفوا منها يخرج le produit, le soin contour des yeux، ومنها تابليكيوه وراكم ديروا des massages تحت العين، ça soulage ويدخل le produit vraiment rapidement. Même la texture ديالو بزاف بزاف هايله، شغل ماشي هذاك ال contour des yeux اللي تحسو حطيتو عفسه ثقيلة من تحت ولا من الفوق، جاي خفيف. تحسوا بلي ترطبت très très bien هذيك la zone. مع المداومه راح تشوفوا vraiment شغل الفرق في les ridules منا، parce que le contour des yeux, le rôle تاعو يرطب تحت العين. وينقص les cernes parce que فيه des produits ينحو les cernes مع الوقت، وزيد يمد لكم hydratation. وما عندهاش غير هدايا ال contour des yeux اللي مخدوم ب l'acide hyaluronique، خرجت même واحد اخر اللي مخدوم بالريتينول. اللي معرفين يستعملوا الريتينول راح يقدروا يستعملوه و normal وشغل على بالهم كيفاش les conditions تاع ال rétinol، parce que عفسه ماشي اللي يجي يديروا، لازم تعرفوا vraiment كيفاش يندار. هذاك راح يسلككم تاني، تنحي vraiment هذوك les rides et tout. Mais انا comme je suis شغل راني نرضع et tout، ما نقدرش ندير ال rétinol، même les femmes enceintes ما يقدروش يديروه، mais يقدروا يديروا هدايا اللي مخدوم ب l'acide hyaluronique parce que فيه vraiment les vitamines، l'hydratation تشوفوها sur place، ومع المداومه تشوفوا même هذوك les petites ridules يتنحاو لكم مع الوقت. Vraiment il est excellent، packaging ما نحكوش، عالمي direct. دوك نخليكم فوق. قولوا لي واش رايكم في المكياج تاعي؟ انا بزاف عجبني. درت لكم vidéo accélérée، ما كفانيش الوقت باش ندير لكم étape par étape. ان شاء الله بالك غدوه ولا غير غدوه نعاود ندير لكم هذا المكياج بزاف شباب، facile rapide برك. Les faux cils يزيدوا un autre charme كامل، يبان maquillage chargé و maquillage très simple. والف قلت لكم هاد les faux cils يبانو extensions، كنت كومونديتهم Shein، يبدلو كامل المكياج، بزاف بزاف شابين. انا نعجز ندير ال ricils، donc نلصق les faux cils و c'est bon. شوفوا لي، جبت شعري الصباح، ماكييت، درت skin care وراني واجده. دوكا ما بقى لي غير نلبس. شوفوا لي، الله يبارك، ثاني شعري، la brillance، l'hydratation اللي فيه. كي نهضروا على الشعر و la brillance و la souplesse et tout، نقولوا la gamme Renée Blanche، ال shampoing وال masque ديالها. كيما على بالكم هما هاد la gamme ما فيهاش après-shampoing، فيها غير le shampoing و déjà ال masque وحده يدير واحد الخدمه ماشي normale، كيفاش يرجع الشعر هكا يسبسب وحده. Pendant la douche كي تكونوا دايرين الماسك بيديكم، ما تحقوش même pas بشطا، tellement ترجعوا vraiment souple و hydraté. هاوليك هدايا انا نستعمل pour cheveux fins، plutôt pour cheveux secs et abîmés. عندهم même pour cheveux fins، عندهم plusieurs، كل وحده تشري على حساب شعرها. انا عندي les longueurs و les pointes ناشفين و abîmés، donc على بها نستعمل pour cheveux secs et abîmés. Et pour le shampoing راني نغسل هدايا pour cheveux gras اللي جاي vert، شفاو عليه، مخدوم au citron، يبوريفي très très bien la racine، ينقيها. واش نحكي لكم، ويطول ما بين lavage و lavage. انا au lieu كنت نغسل كل يومين شعري، راني نغسلو chaque 3 4 jours، شغل تزيدو في النهار ولا يومين، فهمتوني؟ عجبني بزاف هذايا اللي مخدوم بال citron pour cheveux gras، اللي يعانيو بشعرهم يتزيد. هذا عليكم على هذا. En plus اللي دايرين soin تاني يقدروا يستعملوه، il est sans sulfate، sans parabènes، sans silicone. على بالي généralement كي نديرو soin شعرنا يزيد يزيد كثر، تما هذا ثاني تقدري تستعمليه parce qu'il est sans sulfate. ما متلقايهاش في كامل les marques، donc la marque Renée Blanche عندهم sans sulfate، sans silicone، sans parabènes pour cheveux gras. هاد la gamme غير اذا تلاقيتو بها شروها، عندهم pour plusieurs types de cheveux، كل وحده تشري على واش شعرها عندها problème. En plus c'est une marque italienne، حصلت لي، c'est une marque italienne، فيها 500 مليلتر وجايه format pompe facile. كي ديروها، ديريها open تتحل و close تغلق، ما يسيلش. شوفوا راني دايرتها في close، تعبزو ما يسيلش. تماما ديروه معاكم، تدوه déplacement ولا ما راحش يسيل لكم. Donc voilà، هذا هو la routine اللي نديرها. و plus de ça نشرب les compléments اللي يطولوا معاكم، تدوه déplacement ولا ما راحش يسيل لكم. Donc voilà، هذا هو la routine اللي نديرها. و plus de ça نشرب les compléments اللي يطولوا لي شعري ويمدوا لي تاني la brillance. و voilà، لازم تكون عندكم une bonne routine تروحوا تشوفوا. كيما شفتوا لي في اليوم رحنا لل centre commercial طيبه اللي جاي في باجة راح، اللي درت لكم déjà البارح story. قلت لكم اليوم وغدوه راهم دايرين street food، donc حتلقاو plein de chefs connus اللي عندهم. الماكلة اللي يديروا fast food et tout راح تلقاوهم كامل تماك. راح يديروا شغل dégustation، تقدروا تاكلوا باطل، تقدروا كاين même تدوا الماكلة gratuitement، كاين c'est payant، donc ça dépend. كاين تاني d'autres marques اللي راه كانوا présents تماك. Vraiment عبالكم كان غاشي عظيم. Donc اللي ما قدروش يروحوا اليوم، مازال عندكم la chance تزيدوا تروحوا غدوه، parce que même ولادكم راح يلعبوا، كاين animation، كاين كيكا كلونات اللي دارت vraiment هول تماك pour les enfants. Donc تحبوا تبدلوا هكا، تحبوا même تشوفوا هشام كوك ولا واسمو هذاك العزيز اللي تشهر بالقلب اللوز. المهم كانوا بزاف تماك هذوك les connus، وحش الكريبا ولا باش اسمو، vraiment كانوا بزاف des personnes، des personnalités publiques. Donc تحبوا تروحوا تشوفوهم، تحبوا تروحوا ديغوستيو واش يبيعوا، تبدلوا على خاطركم. Donc vraiment juste très très bien. هنا صورت لكم شوية à peu près parce que كان بزاف غاشي، ما حبيتش نصور الناس، c'est normal، ما كاين ما يحبوش يبانوا. Donc صورت لكم vraiment à peine، زوميت ال maximum باش واحد ما يبان. Sinon juste très très bien، وتلاقينا مع بزاف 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 les abonnés. Je vous fais plein de bisous من هذا المنبر. قصرنا، تصورنا، درناهم كامل. Vraiment كامل الناس كانت فرحانه، كامل عجبهم الحال، الغناء. ولا بالكم la street food déjà داروها في صابلات، هذاك هو ال concept. كاين des chapiteaux كيما راكم تشوفوا. شوفوا لي الغاشي، الله يبارك، كحل. Donc اللي ما قدروش يجوا اليوم يجوا غدوه. Le rôle ولا le principe تاع street food، من هاد ديكوفريو الماكلة تاع هادوما les gens connus، ولا même ماشي les gens connus، يحطوا هادوما الماكلة تاعهم، ديغوستيوها. كاين قلت لكم يمدوا لكم باطل، منها تعرفوا ال produit ديالهم، تولوا clients عندهم plus tard، ولا même يبيعوا بدراهم، le prix c'est pas le même اللي كيما يبيعوا به، voilà.